وشوفي راه شربت. عنقني عنقني سميرة. يكون حوار ما نقول طيح لك. خويا. انا ما يهمني هو ان اسعد الشرعي غلطتوه في عقله وبقى يقول شي كلام ماشي هو داك، لكن العقل المغربي والذكاء المغربي ردو يشوف الحقيقة. دابا منين ولا يقول لكم سبونيون ولا كيفضح النظام ديالكم ما عجبكمش الحال. انا بالنسبة لي مرحبا به في المغرب مرة اخرى. اويلي اويلي رجالنا فين راهم؟ اويلي ندب، اويلي رجالنا ولاو يستقبلوا اللي سبنا بالعاهرات. واك واك عباد الله، واك واك عباد الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. واك واك غادي نعيطوا الجزائريين يجيو يدافعوا علينا والتوانسه والليبيين. واك واك المغرب ما بقاش فيه الرجال. واك واك عباد الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. واك واك عباد الله، ولاو رجال بلادنا يدخلوا علينا الرجال ويسبونا ويقول لك السكتي خليه يدخل. حسبنا الله ونعم الوكيل. غينوض القرطاس في ديك البلاد. شوفوا راه هادشي بزاف، هادشي بزاف. وليتو ادار الدعاره، اسوق النخاسه، وليتو تجيبوهم بالتمر والحليب موسخ مقود. علاش؟ محيت شكرني. اويلي اويلي اويلي، الناس راهم ماتوا غير على اقل من هاد الهضرة. هذا سب كلشي، بزنا نسانا رجالنا، حتى الملك ياكو سبو. ادار القحاب، ابلاد القحاب، واش ما بقاش عندنا الرجال؟ اويلي البنات اللي كاين شي حرات اللي الا قبطوه البنات وريوه المغربيات شكون هما. ما كانش اعتذار ولا ما شوفوا، ما تقحبنوش علينا الله يعطيكم السر. ما كانش اعتذار في هادي، نحن لا نريد اعتذار في هادي.